الحلو ده ايه الناس الحلوة دي. صباح الفل، بقول لك ايه، ما تاخدي تسمعي كده. بتسمع مين؟ هو في غيره مطرب الترندات والاغاني المنعنشه كلها؟ ده مره كان قاعد بيغني في الاستاد، الجمهور بيشتم بعضه وهو بيتكلم عن اليوم الحلو ده. مين ده؟ برضه لسه مش عارفاه؟ الله، احمد سعد يا بنتي. المطرب اللي هيفضل ترند ل 150 سنه قدام، الله اكبر عليه. مش عاتق، اغاني، سنجلات، البومات، افلام، تترات، مسلسلات، حتى الاعلانات. تحسيه الفتره دي بقى بيومي فؤاد جدا في نفسه، اللي هو تحسيه كده ماسك زل على الوسط. مش عاجبك يعني ولا ايه؟ لا والله عاجبني، بس بيني وبينك انا بحبه بضحكته، بافورته، بحركاته، بكل اللي هو بيعمله ده. الراجل اللي عامل حاله جميله كده حواليه. عارف احمد سعد كده تلاقيه دايما بيضحك او بيغني وعامل كده، اللي هو كده يعني. هتلاقيه دايما كده في الانبساط بيبسطك، الحزن هيكئبك، في الرومانسيه يا سلام. عارفه عامل كده اغنيه اسمها عليك عيون. الراجل انا سمعت الاغنيه انا عايز اتجوز دلوقتي من كتر الاحساس اللي واصل لي، اللي هو عامل حاله جميله بقول لك. ما الراجل امين وبيدي كل حاجه حقها. مش معترض، هو الراجل تحس ان هو اوفر في حاجات كتير كده. ده لما قرر يوسف الاكس في مره قال ايه؟ انانيه وغرورها ماليها. طب ما عادي يا معلم، ما انا كمان على فكره كنت اعرف واحده انانيه وغرورها والدنيا جميله وكانت قاسيه جدا بالمناسبه. قال لك لا، قسوتها دي احن ما فيها. اي حاجه هتعلي زي ما بقول كده هو هيعلي. يوم ما قرر يختار قال لك اختياراتي ايه؟ مدمره حياتي، كل حاجه عنده بايظه. طب يا معلم وبعدين اول ما شاف روبي قال لك يا ليالي اعذري استعجالي، خلاص بقى انا جاي دلوقتي. طب هو انت اختياراتك مدمره حياتك ولا انت قال لك لا هي اختياراتي مدمره حياتي بس دي روبي لا على جنب، تعالي انت. ما انت عارف روبي طبعا دي حاجه تانية ما تترفضش. لا روبي ياما اترفضت، ولينا حلقه ولينا قاعده نتكلم فيها مع بعض على موضوع ان روبي بتترفض. الست روبي بتترفض ليه؟ وبحبك يا صاحبي من وانا لسه بحبك. اهو اديكي شفتي الاوفر. الراجل قبل ما يقول بابا وماما وعلى السكر اوكر ويقول امبو قال اتكلم عن صاحبه على طول. ده حتى لما بيفرح فرحه بيبقى تحس الفرحه كده مبالغ فيها. عارفه في اغاني زمان مثلا يقول لك الحياه حلوه، الدنيا حلوه، اي حاجه كده. هو قال لك فايق لو مين عليا، لو حرب قايمه والله ما اتضايق هتعايق لاخر الاغنيه بقى، اللي هو ما حدش هيقدر يعمل معايا حاجه. انا جاي عامل كده اللي هي لسه قايلين عليه من شويه. هو مبسوط، ما فيش بقى الكلام ده كله، مش واكل معاه سكه. فانا بجد نفسي استاذ احمد سعد يقول لي هو ازاي وصل للمرحله دي. انت كويس؟ انا كويس، محدش بياخد كل حاجه او محدش بياخد اي حاجه. ما تعيطش طيب، ده انا جايبه لك تورته. التورته في خدمه الشعب.